السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم معانا في منوعات اطفال. Today we learn letter E. Today we learn letter E. النهارده هنتعلم مع بعض حرف الاي، وكمان هنعرف الساوند بتاع letter E، وكمان هنعرف ازاي نكتب letter E بطريقة صحيحة، وكمان مش بس كده، ده كمان هنرسم رسمة جميلة لletter E. تابعوني يلا معايا. capital E small e. capital E small e. capital E small e. تمام؟ طيب the sound of letter E. الصوت بتاع حرف الإي. طيب كلمات لحرف الإي. إي egg. إي ear. إي elephant. يبقى إي egg. إي ear. إي elephant. تمام؟ يبقى احنا كده عرفنا الساوند بتاع letter E، وكمان عرفنا كلمات لletter E. يلا بقى مع بعض how to write letter E. نتعلم مع بعض ازاي نكتب letter E. أول حاجة عصاية. طبعا عندنا 3 سطور اللي هو السقف الوهمي زي ما احنا اتفقنا، وعندنا السطرين الأساسيين بتوع الإنجليش. هيبقى عصاية من السقف تنزل لحد الأرض واقفة مستقيم، وداش فوق، داش في النص، داش تحت. يبقى ده لتر اي. طب تعالوا نكتب الطريقة. أول حاجة العصاية، تاني حاجة داش فوق، تالت حاجة داش في النص، رابع حاجة داش تحت. ده كابيتال اي. طب تعالوا نكتب مع بعض سمول اي. سمول اي بيتكتب ما بين السطرين بتوع الانجليش. هناخد شرطة صغننة كده في النص ما بين السطرين، وهنطلع نلف بيها تلمس السقف، وبعدين ننزل بواحد مستقيم ونمشي على السطر اللي تحت زي ما انتوا شايفين. طب تعالوا نكتب الطريقة. أول حاجة خدنا الشرطة الصغننة دي، تاني حاجة سوري يا جماعة، أهو تمام. أول حاجة خدنا الشرطة الصغننة دي ولفينا لمست السقف. ده أول طريقة. تاني طريقة إن احنا نزلنا كده بواحد مستقيم ما بين السطرين. تالت حاجة، تالت خطوة، إن احنا عملنا مشينا على السطر اللي تحت شوية. طب تعالوا نكتب مع بعض تاني. كابيتال إي، عصاية لمسة السقف والأرض، داش فوق، داش في النص، داش تحت، اللي هي شرطة نايمة على السقف، وشرطة نايمة على السطر اللي في النص، وشرطة نايمة على السطر اللي تحت. طب السمول اهي شرطة صغننة ما بين السطرين، وبنطلع نلف بيها تلمس السقف، وننزل بخط مستقيم ونمشي على الأرض. يا رب تكون الأمور واضحة معايا. يبقى كده عرفنا نكتب ازاي كابيتال اي وسمول اي. طب تعالوا بقى نرسم رسمة جميلة للتر اي. معانا اهو كابيتال اي، زي ما انتم شايفين كابيتال اي. تعالوا نكمل الرسمة. مثلا هعمل له اي بلو، ممكن نلبسه طاقية. تمام. ونعمل له نوز وماوس. تمام. ممكن نلبسه شوز، نلبسه شوز. طيب تيجي نرسم سمول اي.
سمول اي زي ما انتم شايفين اهو، ده سمول اي. نعمل له برضو ايبرو، ماوس، نوز. تمام. طيب تعالوا بقى نرسم رسمه كده من عندي برضو الليتر اي. دي ايه؟ دي ايه لو شاطرين؟ اهي. الشاطر يقول لي دي ايه؟ دي اج، بيضه. يبقى ايه؟ اج بيضه. وبكده نبقى انتهينا من لتر ايه، وانتهت حلقه النهارده. ويا رب تكونوا استفدتوا. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناه، فعل الجرس عشان يوصلك كل جديد معانا. السلام عليكم.